Salam alaikum. اليوم في لابارتي الاولى ديال جينيراليتي sur les fonctions بالنسبه للبروميير باك غنهضروا على لي فونكسيون اوزيال. هنا حاولت نكتب لي فونكسيون اللي كنخدموا بهم بزاف. الوغ كاينه فونكسيون افين اللي هي الداله التالفيه، فونكسيون بارابول الشلجميه، فونكسيون اوموغرافيك هودلول، لي فونكسيون ايراسيونيل اللي كتكتب على شكل جذر او لا جذريه، ولي فونكسيون تريغونوميتريك هما الدوال المثلثيه. اللي قلنا الداله التالفيه كتكتب على شكل ax plus b. فهاد لي فونكسيون هادو كيدخلوا في لي فونكسيون بولينوميال، يعني كتكون على شكل بولينوم. كاين اللي كيجي كيقول فونكسيون بولينوميال وكيدخل فيها لي فونكسيون افين، لي فونكسيون بارابول و فوالا، وحتى لي فونكسيون دو 3 دوغري. انا حاولت نفرقهم باش كل وحده نعرفوا السمي ديالها ولي ديتاي ديالها احسن. الوغ قلنا هذه فونكسيون افين كتكون على شكل فونكسيون اللي هي بولينوميال دو بروميير دوغري. اول حاجه كنبداوها في ليتود ديال فونكسيون خصنا نعرفوا لو دومين دو ديفينيسيون، يعني هاد اكس انا اللي كنعطي لهاد لا فونكسيون هادي خصني نحترم واحد المجال ضروري خصها تكون فواحد الوغ شنو هو البرانسيپ ديال دومين دو ديفينيسيون؟ باش نعطيك هاد لو اكس هاد لو فاريابل خصني ناخذ سو فاريابل من واحد الدومين اللي هاد لا فونكسيون تقدر تعطيك واحد ليماج. اما لا مشيتي تعطيها شي فاريابل ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون ما غاديش تعطيك ايماج اللي هذه هي ليماج. هذه هي ديك ايغري اللي كتكون في الغوبير. الوغ قلنا حاجه اللي خصنا نعرفوا ان بالنسبه للبولينوم فكاع لي دومين دو ديفينيسيون كتكون هي ار. فاش كنقول بولينوم يعني ما فيهاش غاسين، يعني ما فيهاش غاسيون، يعني ما فيهاش كسر. الوغ دومين دو ديفينيسيون كتكون هي ار. داكوغ. وقلنا بالنسبه للريبريزونطاسيون غرافيك كتكون سو فورم دون دروات، يعني غير مستقيم. الوغ بالنسبه عاوتاني كنقولوا دومين دو ديفينيسيون كاينين لي فارياسيون. لي فارياسيون يعني واش كتكون كرواسونت ولا ديكرواسونت. شكون اللي كيحدد لنا الفارياسيون ديال فونكسيون افين؟ هو ا اللي هو هذا، هو الكوفيسيون دي ريجون او المعامل الموجه. الوغ سي ا supérieur à 0 alors la fonction كتكون croissante. simple يعني croissante. si a inférieur à 0 alors كتكون décroissante. ناخدو exemple. عندنا fonction 2x plus 1. اول حاجه قلنا خصنا نشوفو الدومين دو ديفينيسيون. alors الدومين دو ديفينيسيون هو r. كي دايره a تيغال à 2 اللي هي supérieur à 0 donc c'est croissante. الا بغينا نديرو الريبريزونطاسيون ديالها او نقدروا نديرو حتى طابلو دو فارياسيون كيكون سامبل. alors x f de x moins l'infini plus l'infini. هاد في هاد البلاصه في الطابلو ديما كنكتبوا الدومين دو ديفينيسيون عندنا moins l'infini plus l'infini اللي هي r. alors كتكون croissante. بالنسبه للريبريزونطاسيون غرافيك في ان روبير اورتونومي ديريكت ديال x y l'axe des abscisses l'axe des ordonnées. اشنو قلنا باش نرسم واحد المستقيم كيكفي فقط اننا نعرفوا دو بوين. الوغ كتساوي 0 دونك y كتساوي 1. هاي البوين الاولى كانت x كتساوي 1 y كتساوي 3. دونك كنرسم لو بوين الاولى هي 0 1 هنايا، لو بوين الثاني سي 1 3 هنايا. الوغ فوالا كنرسم هذا هو ان دغوات اللي هو لا كورب ريبريزونطاتيف du fonction f de deuxième degré. اشنو كتعطينا قلنا ان بارابول اللي هو الشلجم بالعربيه اللي كيكون الرسم ديالو بحال هكا قلنا اولا العكس. اول حاجه كنبداو بها في ليتود دو فونكسيون خصنا نعرفوا الدومين دو ديفينيسيون. طونك اف est un polynôme donc domaine de définition هو r. ما كاينش مشكل في هذه. اشنو خصنا نعرفوا؟ البارابول كيكون على هذا الشكل اولا على هذا الشكل. اشنو كتلاحظوا هنا؟ يعني كيبقى طالع حتى لواحد لو بوين واحد لو سومي وكيهبط. هنا عاوتاني كيبقى هابط حتى لواحد الماكس ديالو يعني واحد لو سومي وكيطلع. الوغ هاد لو بوين خصنا نعرفوا امتى هو كيبدل الراي ديالو، يعني كيكون كرواسونت شويه حتى كيولي ديكرواسونت. وخصنا نعرفوا واش كيكون في الاول كرواسونت من بعد ديكرواسونت ولا ديكرواسونت عاد كرواسونت. الوغ كيفاش كنديرو نعرفوا؟ اول حاجه
هذيك لو بوين لي اكس ديال ديك لو بوين اللي كيتبدل فيها فهي موان بي سور 2 ا. هذه قاعده. اول حاجه خصنا نعرفو هي نكالكوليو موان بي سور 2 ا. عاد من بعد كنكالكوليو اف ديال موان بي سور 2 ا. علاش؟ باسكو لو سومي اللي قلنا هذاك لو بوين ماكس اللي كيبدل فيه الراي ديالو هو موان بي سور 2 ا. هذا هو ليكس ديالو و لي غريك ديالو هي موان اف ديال موان بي سور 2 ا. فوالا هذا هو لو سومي. الوغ دابا غنشوفو الطابلو اون جينيرال. قلنا دومين دو ديفينيسيون سي ار. لو بوين اكس فاش كيبدل هي موان بي سور 2 ا. الوغ هنا عندي دو كا. شكون اللي كيحدد ليا هادشي؟ كيحددوا ليا هذيك ا، ها هو اللي هو مازال ا لو كويفيسيون ديريجون. الوغ سي ا سوبيريور ا 0 الوغ كتكون ديكروسونت كروسونت. سي ا انفيريور ا 0 كتكون كروسونت ديكروسونت. اي هاد لو بوين هادي هي y ديال هادي، يعني اف ديال موان بي سور 2 ا. داكوغ. الوغ هادي سي اون جينيرال. ناخدو اكزامبل. moins x au carré plus 2x plus 1. alors قلنا اول حاجه دومين دو ديفينيسيون راه هي r. نحسبوا لو سومي، يعني نحسب موان بي سور 2 ا. شحال تعطيني؟ b هي موان 2 دونك سي 2 pardon donc plus donc غتكون موان 2 sur a هي موان 1 دونك سي موان 2 alors هي 1 f ديال هاد f ديال 1 يعني ديال هاد الخارج هادي شنو هي 1 هي تعطيني لنا موان 1 بلس 1 غتمشي دونك كتبقى ليا 2. الوغ لو سومي في هاد الحاله اولا داك لو سومي كيطلع ليه هو 1 2. مزيان. انا عرفت لو سومي. دابا غندير طابل فارياسيون. كي عندي دايره ا انفيريور ا 0 دونك هاد لو كا هذا يعني طالعه هابطه x موان لانفيني بلس لانفيني هنايا واحد ثاني كطلع حتى ل 2. هذا هو طابل دو فارياسيون دو فونكسيون. دابا غادي نحاولوا نرسمو. غادي نحاول ندير رسم تقريبي. اول حاجه كنرسمو هو لو سومي. لو سومي قلنا هي 1 2 1. ها لو سومي فين جا؟ هي هاد لو بوين هادي. الوغ قلنا كيكون جاي طالع وهابط، كيجي داير بحال هكا وهكا. انا درتو غير تقريبي، ما شفتش لي بوين دانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس وحتى لاكس دي زوردوني. هادشي غنشوفوه في الاخر ديال الفيديو، غنشوفو كيفاش نحدو هاد لي بوين هادو. يعني الا بغيتو ديروا الرسم اللي هو دقيق غتشوفوا باغ اكزومبل في 2 فين كتكون y، في 3 فين كتكون y، في 4 بحال هكا باش كديروا بزاف لي بوين. نقدروا نقولوا غير 5 لي بوين يقدروا يحدوا لكم الشكل التقريبي اللي يقدر يكون. الوغ دابا خرجنا من لي فونكسيون بولينوميال وغنشوفوا الفونكسيون اوموغراف اللي هي عباره عن غاسيون اللي هي عباره عن بسط ومقام. كتكتب على شكل ax plus b sur cx plus dh. فاش كنحدوا الدومين دو ديفينيسيون جوج الحوايج خصكم تردوا ليهم البال في اي فونكسيون كيف ما كانت، سواء هاد لي فونكسيون اللي هضرنا عليهم اولا دي فونكسيون اخرين. تردوا البال الغاسين والكسر. كنهضر على الحد تاع بروميير باك. من بعد كاينين دوطخ كا اللي خصنا نشوفوهم. كاين واحد الفيديو اكزاكت على الدومين دو ديفينيسيون بكاع لي كا اللي خصنا نردوا لهم البال، ديجا كنت حطيته في لاشين. الوغ دابا الا كان عندنا غاسين، هداكشي اللي في وسط الغاسين خصو يكون سوبيريور ايغال ا 0. الا كان عندنا الغاسيون هادشي اللي في الكسر خصو يكون ديفيرون دو 0. هذه هي القاعده فقط. يعني تشوف غاسين اولا كسر خصكم تردوا البال لهاد الحوايج هادو اللي درنا دابا. هنا هاد الحاله عندي كسر. الوغ شنو خص يكون باردون؟ الوغ سي اكس بلس دي خصها تكون ديفيرون دو 0. داكوغ. دونك دومين دو ديفينيسيون كيفاش كنحدوه في اي كا غنجيو quel que soit x appartient à R, cx plus d différent de 0. donc quel que soit x appartient à R غادي نحاول نخرج x بوحدة. donc cx différent de moins d. عاوتاني quel que soit x appartient à R, x خصها تكون différent ديال moins d sur x pardon sur c.
داكوغ. الوغ هاني لقيت لو بوين اكزاكت اللي ما خصش تكون كتساويها اكس. دونك هنا يا اما كنجي ار كنحيد منها موان دي سور سي لو بوين بوحدها، اولا كندير لي زانترفال عاديين. دونك موان لانفيني موان دي سور سي اونيون موان دي سور سي حتى بلوس لانفيني، يعني كنحيد فقط من هاد لو بوين هادي. الوغ غنجي هنايا في هاد لو كا هذا دي دو اف تيغال ار موان لو بوين موان دي سور سي. شنو خصنا نردو ليه البال؟ قلنا نعرفوا الدومين دو ديفينيسيون من بعد. كنا قبل شفنا بني البارابول عنده ان سومي. الوغ هنا شنو كيكون عند الهود الاول؟ كيكون عنده واحد لو سونتر. قبل ما نديرو السونتر خصنا واحد لو دلتا نحسبو ليه هو كيعطينا الخبار على لي فارياسيون دون فونكسيون. الوغ بالنسبه لهاد الدلتا هذا شنو هو ا دي موان بي سي، ا فوا دي موان بي فوا سي باش تحفظوها. الوغ كنحسبو هذا ضروري خصو يكون ديفيرون دي سور بيان سور باش يعطينا الخبار. دونك كنحسبو هاد لو دلتا اي بالنسبه للسونتر كيكون هو موان دي سور سي على ا سور سي. علاش قلت سونتر؟ الناس اللي عاقل شنو هو اوموغراف كيكون على هذا الشكل، كيكون لنا هكا وهكا. هادو ماشي ضروري لي زاكس ديال الغوبير، راه فقط حاله وحده اللي كتعطينا انه كيكون في لي زاكس ديال الغوبير. كاينين دي كا اللي كيكون عندهم واحد لي زاكس بوحدهم كنسميهم اسامبتوت، يعني كيكون هذوك بوحدهم كنديروهم وغنشوفوا ليكزامبل. هاد الغوبير اللي كيولي عندنا جديد كيكون عنده هذا هو السونتر. الوغ فاش كنهضر على السونتر كنهضر على هاد لو بوين هادي، حيت الا شفنا هاد لو بوين بحال كيكونوا سيميتريك، ماشي بحال مي ils sont سيميتريك. خص هاد لا كورب هذا اللي في هاد لا بارتي يكون سيميتريك بارابور ا هاد لو سونتر. كاين لو سيميتريك اكسيال وكاين سيميتريك سنترال، هادشي شفناه في الكوليج. الوغ هذا سيميتريك سنترال، دونك هذه خصها تكون سيميتريك هذه بالنسبه لهاد لو بوين. غنشوفوا دابا طابل فارياسيون. الوغ عندنا اكس اف دو اكس من موان لانفيني بلس لانفيني. عندنا مشكل مع لو بوين اللي هي موان دي سور سي، ما عندهاش ايماج، يعني كنديرو دو بار بحال هكا. داكوغ. الوغ قلنا هذاك دلتا اللي حسبناه هو اللي كيعطينا خبر. الا كان دلتا كبر من الصفر يعني راه هاد لا فونكسيون كتكون ديكروسونت، وإلا كان هاد دلتا صغر من الصفر يعني كتكون ديكروسونت. اي فوالا هذا هو لو كا ديال طابل فارياسيون. هاد ليكزامبل هذا اول حاجه كنشوفو هي دي دو اف. الا شفنا هنا اكس خصها ما تكونش كتساوي واحد، حيت الا ساوات واحد ناقص واحد هي زيرو. دونك هي ار موان زان، يعني ان بوحدو غيكون خارج. اولا بيان سور في نتوما خصكم تحددوها لو دومين دو ديفينيسيون كيف ما حددتها قبيله. الوغ درنا الدومين دو ديفينيسيون غنحسبو دلتا. قلنا هي ا دي موان بي سي، يعني جوج في ناقص واحد اللي هي ناقص جوج، واحد في واحد اللي هي واحد يعني ناقص واحد كتساوي موان 3 انفيريور ا زيرو. دونك هاد لو كا هذا حسب دلتا خصني نحسب السونتر ديال هذاك لاكور. السونتر ديالو شنو غتكون؟ الوغ قلنا السونتر هي موان دي عندي هي موان زان، دونك موان زان موان هي 1 sur سي هي واحد دونك 1 و ا 2 دونك هي 2. هذا هو السونتر. طابلو موان قلنا ديك الحاله نقدر نعاود نرسموه. موان لانفيني حتى لواحد بلس لانفيني قلنا كيكون ديكروسونت وهنايا ما عندوش ايماج. نحاولوا نرسموه. الوغ اول حاجه قلنا نرسم هو السونتر هو 1 2. الوغ هاد السونتر هذا هو اللي كيعطينا لو روبير الجديد اللي قلت لكم سميتو اسامبتوت. دونك غنكون ديت هكا اون باراليل مع لاكس دي زابسيس، وهاد البلاصه غتكون اون باراليل مع لاكس دي زوردوني. فوالا احنا لقينا لاكس الجديد ديالنا هو هذا. دونك دابا غادي نرسمو. قلنا كيكون ديكروسونت يعني غيجي هكا ديكروسونت. لا كانت كروسونت كيكون هكا. داكوغ. دونك اول حاجه كنرسمو هاد لي طونجونت هنايا اولا المماسات صافي، وكنديرو تقريبي. بيان سور لا بغيتو تعرفوا لو بوين هادي شحال بالضبط
ومثلا اي بوين هناك، فكتاخذوا شي اكس وكتحاولوا تخرجوا ليماج ديالها من لا فونكسيون. فونكسيون ايراسيونيل هي لي فونكسيون كتكتب على شكل غاسيون، يعني كتكون غاسين، هي الفونكسيون كتكتب على شكل غاسين ديال شي حاجه، وهذيك اللي كيكون داخل وكيكون وسطو الراديكال، يعني هاد ا اكس بلس بي وسطو الراديكال. المهم هادي فقط ديروها في راسكم. الوغ غاسين ديال ا اكس بلس بي اول حاجه قلنا هو الدومين دو ديفينيسيون. بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون في هذه الحاله خصنا نشوفوا كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار، خص ا اكس بلس بي سوبيريور او ايكال ا 0. تخرجوا اكس ديالكم في اين مجال كيكون. داكوغ. واحد لو طو اللي خصنا نحسبوه اللي هو تي، هو هاد لو تي خصنا نحسبوه في كاع لي فونكسيون، ما هاد لي فونكسيون كنت هضرت عليهم قبل كيكونوا دي كاس سبيسيال، يعني في الحساب وعاودنا حسبنا كيكونوا هذيك هي القاعده اللي كنقدروا نخدموا بها. الوغ هاد لو طو داكرواسمون هو اللي كيعطينا الخبار على الكرواسونت او لا ديكرواسونت. كيفاش كيكون الحساب ديالو؟ هو اف دو اكس ناقص اف دو ايغريك على اكس ناقص ايغريك. راه ديجا شفتوه، كناخذوا دو بوين وكنحسبوا اف دو اكس ناقص اف دو ايغريك على اكس ناقص ايغريك. بيان سور هاد لي بوين خصهم يكونوا في هاد لو دومين دو ديفينيسيون، وعلى حساب واش لقينا هذاك العدد الا كان بوزيتيف يعني راه كرواسونس، كان نيجاتيف راه كتكون ديكرواسونت. ناخذ اكزامبل. لا فونكسيون racine x moins 1. الوغ الا بغينا نحسبوا لو طو ديالها شنو غتكون كتساوي؟ هي racine x moins 1 ناقص racine y moins 1 على x moins 1. شنو غتساوي؟ غتساوي لنا الوغ هنا غنضرب في المرافق باش نحيد هاد الغاسين، غتولي عندي x moins 1 au carré، non racine x moins 1 au carré على ناقص racine x y moins 1 au carré، يعني غتمشي لغاسين، دونك غتبقى عندي x moins 1 moins y plus 1 على x moins 1 عامل racine x moins 1 pardon plus racine y moins 1. الوغ غتمشي هادي مع هادي غتبقى عندي x moins 1 على x moins 1. الوغ هادي غتختزل، غتبقى عندي فقط في المقام x moins 1 plus y moins 1. وكيدير هاد لو بلس ديال دو راسين راه بوزيتيف، لان راسين ضروري خصو يكون بوزيتيف، ميمكنش يكون نيجاتيف. الوغ هنا كتعطيني 1 sur racine x moins 1 plus racine y moins 1. هاد لو نومبر هذا ستريكتومون بوزيتيف، الوغ لا فونكسيون اي ستريكتومون كرواسونت. شنو هو دومين دو ديفينيسيون؟ يعني x moins 1 خصها تكون سوبر ايغال 0، يعني x سوبر ايغال 1، يعني من 1 حتى لبلس لانفيني. يعني فاش غنرجيو نرسمو غنمشيو من لو بوين 1، يعني من هنا كيبدا اصلا نقدروا نرسمو هاد لا فونكسيون هادي، والرسم ديالو كيكون بحال هكا كيطلع حتى لواحد سيغتان بوين كيولي غادي بحال هكا. دونك هذا هو الرسم ديال الغاسين. خدينا منه اكزامبل. لي فونكسيون تريغونوميتريك ولا الدوال المثلثيه فما كنقدروش نقولوا عليهم واش كيكونوا ستريكتومون كرواسونت او ستريكتومون ديكرواسونت. علاش؟ باسكو اي سون دي فونكسيون اللي هما بيريوديك. في لا بارتي الثانيه غنشوفوا شنو هي فونكسيون بيريوديك، شنو هي فونكسيون بير، وشنو هي فونكسيون امبير. دونك لحد ساعه اشنو خصنا نعرفوا عليها؟ عندنا كوسينوس سينوس و طونجونت. بالنسبه لهادو الدومين دو ديفينيسيون سي ار، بالنسبه لهادي الدومين دو ديفينيسيون هي ار موان بي سور 2 و موان بي سور 2. كاين لو كول ديال هاد لي فونكسيون تريغونوميتريك اللي كنعرفوا علاش منين جبنا هاد الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ. قلنا هاد لي فونكسيون كيكون بيريوديك، يعني الريبريزونطاسيون ديالو كيكون طالع وهابط طالع وهابط طالع وهابط، يعني ما نقدرش نقول بلي راه في ار ستريكتومون كرواسونت، لانهم ماشي ستريكتومون كرواسونت وماشي ستريكتومون ديكرواسونت. دي فوا يعني كيكون كرواسونت غير في واحد المجال صغير، من بعد كيولي ديكرواسونت حتى لهنا، عاوتاني من لهنا حتى لهنا هو كرواسونت. داكشي علاش ما كنقدروش نحددوا ولا ما كنقدروش نقولوا انهم دي فونكسيون اللي هما ستريكتومون مونوتون. partie غنشوفوا l'intersection avec l'axe des abscisses و l'intersection avec l'axe des ordonnées. يعني فاش كيقولوا لنا حدوا لي التقاطع ديال لا كورب مع لاكس دي زابسي اللي هو منحنى الافاصيل. الوغ في الروبير عندي هكا، عندي هنا لي زيكس وهنا لي زيغريك، هادو هما لي زيكس، هادو هما لي زابسيس،
و فاش كنقولوا y ف y هما لي زوردوني. داكوغ. الوغ كيفاش كيتقاطع؟ يعني كيتقاطع هنا اولا هنايا باغ اكزومبل الا كانوا كيتقاطعوا ليا مع هاد لي لاكس دي زابسيس، يعني شحال كتكون كيساوي y ديالهم. بنشوفها غيبان بلي y هنا كيكون كيساوي 0. يعني باش نحدو l'intersection avec l'axe des abscisses خصنا نحلو l'équation f de x égale à 0. دي فوا كيكون عندنا سوليوشن واحد، يعني عندنا بوين وحده، يعني باغ اكزومبل لا كانت x1 هي السوليوشن، الوغ هذيك لو بوين غتكون هي x1 0. كانوا دو سوليوشن باغ اكزومبل x1 و x2 غتكون دو بوين اللي هي x2 0، يعني ديما هنايا غيكون y هو 0. بالنسبه لانترسيكسيون افيك لاكس دي زوردوني، يعني كيتقاطع هنا اولا هنا، اشنو كيتعني كيتقاطع هنايا؟ يعني شحال كتكون كتساوي x ديالو؟ x كتساوي 0، يعني خصنا نحسبو فقط f دو 0. الا كان عندنا بيان سور نفس الشيء تقاطع واحد غتكون عندنا x اللي هي 0 x1 اولا 0 x2، لان ضروري يكون الاكس 0 باش يكون كيتقاطع مع لي زوردوني، وضروري خص يكون y 0 باش يكون كيتقاطع مع لي لاكس دي زابسيس. الوغ نقدروا نقولوا كخلاصه لي فونكسيون افين اللي قلنا هما الدوال التالفيه كتكون على شكل دغوات، يعني يكفي اننا نعرفوا دو بوين ونقدروا نرسموا لا دغوات عاديه. بالنسبه لي فونكسيون بارابول اللي كتكون على الشكل بارابوليك، يا اما كتشوف فوق اولا كتشوف لتحت، حتى هي بلي كاركتيرستيك ديالها. لي فونكسيون اوموغرافيك اللي في الرسم ديالها كتجي تقريبا على هذا الشكل هذا، اولا هكا لا كان العكس، هذه كتكون بجوجهم تزايديه كروسونت. هنا بلي فونكسيون ايراسيونيل اللي كتكون على الشكل شي حاجه في وسط من الجذر، وغالبا كتكون على هذا الشكل هذا. الوغ هنايا نقولوا ax plus b cx plus d، وهذه كتكتب على شكل ax au carré plus bx plus c، وهذه كتكتب على شكل ax plus b. هنا قلنا ax plus b حتى هي. بالنسبه لي فونكسيون تريغونوميتريك فحنا كنهضروا على الكوس سين او طونجون.